لو شايل فلوسك دولار في مصر من سنة بالظبط فانت خسرت على الأقل ربع فلوسك من غير ما تحس. النهارده 7 أغسطس 2025 وسعر الدولار 48 جنيه ونص، ومن سنة بالظبط كان سعر الدولار برضه 48 ونص. يعني لو كان معاك مليون جنيه وحولتهم دولار من سنة، دلوقتي قيمتهم برضه مليون جنيه. هتقول لي أنا كده ما خسرتش ولا كسبت، هقول لك لا طبعا. المليون جنيه دي لو كنت حطيتهم في البنك من سنة في حساب توفير كان زمانهم دلوقتي مليون 250 ألف جنيه. يعني الدولار خسر قدام البنك 25% في سنة. لو كنت اشتريت بالمليون جنيه دي ذهب من سنة كان جرام 24 ساعتها ب 3800 جنيه، يعني كانوا هيجيبوا 263 جرام. دلوقتي سعر الجرام 5250 جنيه، يعني المليون جنيه في الذهب من سنة بقوا مليون 380 ألف جنيه. يعني الدولار خسر قدام الذهب 38% في سنة. طب لو كنت حطيتهم في عقار خلال السنة دي أسعار العقارات زادت من 15 ل 50% في بعض المناطق، عشان طبعا مش كل العقارات بتزيد زي بعض. العقارات اللي المعروض فيها محدود والطلب عليها عالي وصل فيها نسبة الزيادة ل 50% خلال سنة، ده غير إيجاره كمان لو كنت بتأجره. الخلاصة لو أنت فاكر إنك لو شايل فلوسك دولار أنت كده تمام تبقى غلطان. حتى لو بكرة حصل تعويم مش الدولار بس اللي بيزيد، الذهب والعقارات برضه بيزيدوا وبنسب أكبر كمان. ونصيحتي ليه الآن يحصل تعويم شيل فلوسك في ذهب أو عقارات، لكن لو الوضع مستقر والظروف طبيعية أكتر حاجة بتخسر هي الدولار. حتى البنك كسب أكتر من الدولار. أنا سامي صموئيل وما تنساش تعمل فولو.